اللهم وفق إخواننا في باكستان. اللهم وفق إخواننا في باكستان. اللهم وفق إخواننا في باكستان. اللهم اجمع قلوبهم ووحد صفوفهم على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم املأ قلوبهم بالإيمان والسنة. اللهم املأ قلوبهم بالإيمان والسنة. اللهم اجعلهم إخوة متحابين متآلفين على الخير متعاونين. اللهم ارزقنا وإياهم أمنا وإيمانا وسعادة واطمئنانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم أبعد عنهم العنف والطائفية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ هذه البلاد بالإسلام. اللهم احفظها بالإسلام. اللهم رد عنا وعنها شر الأشرار وكيد الفجار وشر